قالوا لي يعني انا يعني واثق من هذا السؤال. السؤال انه انت تزوج ايش قد عدد بالسنة؟ الحمد لله، هاي خلينا بيننا وبين الله. لا، احنا نريد نعرف حتى مو هاي، مو انا الغرض من هذا اللقاء ابو حوراء، حتى الناس اللي عندهم ما يقصرون من الفقير فقط، من يشوفون ابو حوراء هيك، انت مو تو قلت حب التنافس على حساب الفقير. صحيح. مو بهاي العبارة لو لا؟ ايش قد العدد؟ احنا مسوين بالشهر 3 4. بس اكو بعض الاخوة يجون يابا يقول يابا اريد اسجل اسمي، اقول له مو قبلك 20 نفر. سرة هو. السرة يعني انت ما اقدر انا اتجاوز. السرة مالتي. هاي مسوين احنا 3 4 شيء يزود عندي. انا مسوي صندوق للامام الحسين سلام الله عليه. سلام الله عليه. هذا اكو حصة بمالي كله للامام الحسين. والله العظيم، واكو حصة للفقراء. والباقي ليش؟ شو اريد اعيش انا؟ الف الحمد لله والشكر. هاي انا مقسم، ها للعلم هذا انا غير مسوي انا. ربي يشهد يزودن عليه. عم انا عندي شريك قوي، وشريك الله عز وجل يوفقني من حيث احتسب او ما احتسب. نيال اللي شارككم. أيوة. ثلاثتكم. لا، ما أريدك ويانا. الله يعزك.